يا صباح الجمال، كل سنة وانتم طيبين. ربنا يجعلها يا رب أيام مفترجة علينا كلنا. هنعمل النهاردة كيكة البرتقال بأسهل وأبسط طريقة وناجحة جدا لو ماشيين على نفس التفاصيل والتكات بتاعتنا. بجد هتطلع معانا على الشعر. يلا بقى نشوف جمال ده عملناه ازاي. نبتدي كلامنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. معايا 4 معالق سمنة وكوباية إلا ربع سكر. انا هستخدم زيت بدل السمنة. هضرب الاول البيض مع السكر وبعد كده بنزل بالزيت سرسوب. انما لو هستخدم السمنة فانا الاول هضرب السمنة مع السكر كويس جدا لحد ما اوصل لقوام ابيض فاتح. بعد كده هنزل ب3 بيضات بحرارة الغرفة ومعاهم معلقة فانيليا، رشة فانيليا كده، واضربهم كويس جدا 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 لحد ما اوصل لقوام فلافي كده حلو خالص فاتح جدا. شايفين القوام؟ هو ده اللون والقوام الكويس جدا اللي انا عايزاه. بعد كده هنزل ببشر برتقانه. هجيب برتقانايه وابشرها كويس جدا، بس ما اخدش معايا اي حاجه من الابيض، بس اللون البرتقاني. واخد معايا كوبايه برتقان، عصير برتقان، معلقه خل، واضرب الكلام ده كويس كويس قوي برده ضربه كده يتجانس كده مع بعض كويس جدا. بعد كده انا كده معايا المكونات السايله مع بعض. بعد كده هنزل ب3 كوبايات دقيق وكوبايه واحده اللي انا مستخدماها مع بعض. 3 كوبايات، وكنت نخلاهم قبل كده ونخلتها تاني معاهم باكت كيك شيف. وهخلط المكونات بقى الجافة والسائلة مع بعض كده من تحت لفوق عشان ما يطلعش مننا الهواء يطلع منها. بس كده خلاص، ما يعني مش هضيف حاجة تانية. نخلي بالنا برضو ان اختلاف الدقيق من حد التاني. ممكن تزودي معلقتين عصير برتقان او لا لحد ما توصلي للقوام الجميل ده. شايفين القوام عامل ازاي؟ اوصل للقوام ده. بعد كده اكون محضرة عندي صينيه. دي الصينيه المقادير دي على صينيه مقاس 24. اكون مغلفاها من تحت كده بمسحه سمنه عليها وبدرتها بالدقيق، وما ابدرش الجناب، هي دوبك بس من تحت بس. فبقى انا نخبطها كده خبطتين 3 كده ونفرغ منها الهواء خالص عشان ميبقاش فيها اي هواء خالص ولا اي حاجه. شايفين الجمال؟ بجد خطيره. واكون بقى محضره الفرن بتاعتي على الفرن بتاعي على حراره 180 اول ما ابتدي في الكيكه. بس كده هدخلها الفرن بتاعها، واول ما تستوى معانا يا سلام بجد يا جماعه، رهيبه رهيبه وهشه ومرتفعه وبجد خطيره بالف هنا وصحه. طريقه سهله جدا وبسيطه، والطعم بتاعها حكايه. شايفين الجمال بتاعها؟ طلعت مظبوطه بالظبط. اهم حاجه نكون مشغلين الفرن بتاعنا على حراره 180، من 180 ل 200 مسبقا. قبل ما اشتغل في الكيك اشغل الفرن، ابدر الصينيه بتاعتي وتكون جاهزه معايا. ما اعملش الجناب بيها بالسمنه والدقيق، الارضيه بس بتاعها، واحطها في الرف اللي في النص. وديت اساسيات في الكيكه بتاعتنا. وما ننساش لو احنا هنستخدم زيت نضرب الاول البيض مع السكر وبعد كده نبقى ننزل بالزيت. انما لو هنضرب بالسمنه هنستخدم سمنه، تبقى السمنه هتتضرب الاول مع السكر، بعد كده هننزل عليها بالبيض. هتحصل معاكي بنتيجه هشه جدا ومرتفعه وناجحه جدا، وبجد اتنسفت نسف في ساعتها. لو عجبكم الفيديو والطريقه ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناه واللايك والشير. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده من قناه لمة العيله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.